أهلا بكم في قناة لوك لوك. ما بين السخرية والشكوى، هكذا تعامل المشاهير مع المطر. على مدار اليوم شهدت صفحات التواصل الاجتماعي الكثير من التعليقات التي تنوعت ما بين السخرية والشكوى بسبب حالة الطقس السيء الناتجة عن عاصفة منخفض التنين. لو استمر الوضع على كده لمدة 3 أيام أكيد هتلاقونا بالأنابيب الأكسجين وعايشين تحت المية كده وبناكل سمك وحاجات من كده، والتي ستستمر حتى يوم السبت المقبل. تعالوا نشوف. ده كان رد فعل الفنان أحمد حلمي. اظبط براحتك بس نصار كده عشان يبقى خلفيتنا البحر. تعالى كده، تعالى كده اهو يبقى خلفيتنا الميه. والله العظيم منظر حلو اهو. صور انا الاول، يلا نصور مع بعض. والله العظيم احلى صوره، الله يعينكم. امين. أما الفنان أحمد حاتم نشر صورة على الانستجرام مع تعليق: مفيش نقطة مية هتخش طول ما أنا عايش. الحمام على طول زي ما انا. ودي كانت طريقة استعداد محمود حجازي وأسمى شريف منير للعاصفة. وأحمد التهامي قرر يتحدى العاصفة وصور فيديو تيك توك كمان في الشارع. شعبي بنزل سحب اعمل قلبان ومفيش حد هيمنعني ولا على ورا خطوة يرجعني. رامي إمام المعروف بخفة دمه وتواصله دايما في الفترة الأخيرة مع الفانز، ده اللي حصل معاه في المطر. تنزل اتفرج على ايه اللي بيحصل في المطر يا جماعه، مجنون اكيد، بس يعني ايه، قلت فرصه حلوه الواحد يتصور في المطر. ان شاء الله خير. بس يعني الجو شكله حلو قوي يا جماعه، مطر وخضره والدنيا بقت رايقه اكتر يعني. بس هو المشكله ان البيت عندنا اتخرم يا اخوانا. يعني البيت خلاص المايه بتنزل، يعني السقف بينزل مايه. الحمد لله على كل حاجه. ربنا يستر. عارفين لما يحبوا يعذبوا حد كده في الزنزانه، هو كده بقى بالظبط عندي. الحقيقه يا جماعه يعني انا قاعد مستمتع جدا بكل الموسيقى اللي حواليا، من مطر بره ومن ميه والطشت جنبيا كمان، يعني عامل شغل جامد جدا اهو. يعني انا مش حارم نفسي من اي حاجه. وده كمان اللي هو كان المفروض مكان التكييف. بصوا يا جماعه عمل ايه مع الميه. بنوصل بقى الاوضه عماله ايه يعني تنهار شويه بشويه. طيب الحقيقة قاعد مبسوط وقاعد في الأوضة ومطرة وطشت. الحمد لله الحمد لله على كل حاجة. يعني معرفش ايه اللي ممكن يحصل بعد كده. ربنا يستر. هو غالبا يا جماعة لو استمر الوضع على كده والمطرة دي كملت كده لحد يوم السبت، انتوا ممكن تيجوا تلاقونا تحت المية، يعني زي ايه، زي القارة اللي هي غرقت دي، او زي المدينة اللي هي اتلانتس يعني. فممكن تلاقونا اتلانتس. يعني احنا النهارده الحمد لله يا جماعه الكهرباء قطعت، يعني الحمد لله. يعني مش عارف اقول، انا كنت مستني اللحظه دي من زمان، فالحمد لله الكهرباء قطعت وكده يبقى اكتملت بقى كل حاجه الحمد لله. احنا عايشين زي الفل ومفيش اي حاجه، اطمنوا. مفيش لا نور مفيش ميه. الاوضه بتاعتي بتغرق، انا غالبا يعني دايس في ميه دلوقتي. فالحمد لله على كل حاجه يا جماعه الحمد لله. الحقيقه المنظر بديع في الضلمه، يعني المنظر رائع رائع. هحاول بقدر ما يمكن اوصل لاي حاجه ويعني اللي هي انور بيها واشوف حضراتكم يعني. فخليكم ايه ده اوكي ماشي. الحمد لله يا جماعه، يعني قدرت ان انا اوصل للمبه كده تنور لي ويعني الحمد لله. لو انتوا شايفيني يبقى تمام جدا اهو. انا برضو لسه بتابع حاله الميه اللي موجوده هنا في الحاجات الحلوه اللي عندي في الاوضه، لانه فجاه كده قامت عاصفه يعني مطره مع رعد وبرق والشجر كان بيقع. والحمد لله يا جماعه دي لحظه تاريخيه بالنسبه لي. انا من وجهه نظري الشخصيه دي من اهم اللحظات في حياتي، ان انا بشوف مصر بقت دوله متقدمه مناخيا. الحمد لله يا رب
حلمت في يوم من الايام ان مصر تبقى فيها عواصف واعاصير ومطر ورعد وبرق وكل الحاجات دي، والحمد لله ربنا استجاب لدعائي. والله يكون في عون الناس اللي انا سامع ان شوارعها بتنهار وبتقع. انا بشوف فيديوهات يا جماعه من الصبح، يعني حاجه تضحك وحاجه تبكي، هم يضحك وهم يبكي. الحمد لله على كل حاجه يا جماعه. الحقيقه يا جماعه معلومه لسه واخدها دلوقتي من صديق ليا على الانستجرام محمد بحيري، بيقول لي انه لسه العاصفه هتبدا بالليل. يعني لسه العاصفه هتبدا بالليل. اوكي الحمد لله. الحقيقه يا جماعه حابب اقول انه مفيش ميه، يعني كمان مفيش ميه، فده شيء رائع جدا جدا جدا. ممتاز ممتاز. مفيش ميه، مفيش كهرباء، مفيش اي حاجه حلوه. وده كان رد فعل الفنانة الكبيرة رجاء الجداوي. مساء الخير، أرجو إنكم تكونوا شايفيني. أنا عموما قاعدة في الضلمة، طبعا صوت المطر لطيف قوي بره، وإضاءة كتير قوي دلوقتي. أنا قاعدة في الضلمة أنا ورافضة وأميرة، وبنحاول نتسلى يعني بأي حاجة، فقلنا نصور فيديو. طبعا انتوا سامعيني صوت بس، لكن يعني الحمد لله على كده. حصل ماس بسيط في الكهرباء فالنور اتقطع، وكمان المية مقطوعة، والبيت كله ضلمة. ومين قال ان الضلمة دي تبقى شعرية؟ انا مش شايفة انها رومانسية ابدا. انا كمان صوت الرعد بيخوفني جدا، انا جبانة قوي. يا رب يا رب زيح عننا كل حاجة وحشة يا رب. لكن استعداد أحمد سعد كان مختلف تماما. نزل صورة وكتب عليها: أنا نازل عندي شغل، ادعوا لي الأكسجين يكفي علشان رايح الهرم. أما عمرو وهبة فاستعد ببدلة غطس كاملة وكتب وقال: عايزة حاجة من تحت غير الزبادي يا ماما؟ أما الفنانة أمل رزق في بيتها غرق مية. البيت غرق مية عين، بيتنا غرق مية عين مية غرق بيتنا. المية بتطشطش، المية بتطشطش بيتنا غرق مية عين. وهاني رمزي كتب: فكرة الحبسة الإجباري دي خلتني أتلم أنا ومراتي وولادي، واكتشفت إن هم لطاف قوي. حنان مطاوع كتبت وقالت: حد عنده علم المية هتفضل مقطوعة لحد إمتى؟ وإيه العمل؟ ونكلم مين؟ علي ربيع كتب: أنا الأسد أهو، أنا نزلت الإعصار وحولعها نار. ومحمد أنور نزل الفيديو ده. لا هنموت والله هنموت. أشهد أن لا إله إلا الله. كتبت ياسمين عبر حسابها على تويتر إن الكارثة الحقيقية اللي بنعيشها هو التغير المناخي الذي سنترك توابعه للأجيال القادمة. وده رد فعل هايدي كرم وأمها. ما تبلاش فضايح. ماما انت خايفه على العربيه تغرق في ايوه هتخش الميه هتخش من البيبان. طب يا ماما اتفضلي. بس هطلع بدي. لا طبعا اتفضلي كملي شياكتك. اهو هعمل كده وهلبس جزمه كوتشي دلوقتي. يلا اراكي خارجا. خشي جوه يا سكر. لا قالوا احنا بنبيض كده. مستنيينك. ويمكن أحلى رد فعل في المطر ده كان من نصيب الفنان الكبير رشوان توفيق. كده الحاج رشوان اهو واقف في المطر عادي جدا، وانا واقفه جوه بدانه وواقف بره. ربنا يستر. وبارك يا رب علينا وعطلك يا رب. اللهم امين. امين يا رب العالمين. امين يا رب. اللهم امين.
ما تنساش لو عجبك الفيديو تدعمنا بلايك واشتراك وتقول لنا رأيك في الكومنتات.